حمام. مبسوط مبسوط. الساعة مساء. بسم الله الرحمن الرحيم. مساء النور يا ابني، مساء النور. انزل. الساعة صارت 9:15. يه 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 يه. يلا انزلي على سوق الذهب يا ذهب، انزلي. ما عم بتفيق؟ لك ما عم بتفيق؟ عم بفيق، ما عم تفيق، ما بدها تفيق. اهلين يا ابني، اهلين اهلين، تعالوا تعالوا يا حبيبي، تعالوا، اهلا وسهلا. ما عم بتفيق، ما عم بتفيق ماما. كم مرة دقيتوا الباب؟ أنا ما دقيت. كم مرة؟ مرتين دق. شفتوا؟ ما فاقت، ما فاقت. شفتوا؟ الأولاد مرتين دقوا الباب، قال لهم بابا معلش خلص نايمة نايمة. على أساس قال بابا مو ساعة صلنا. ننوش حبيبتي سكر سوق الذهب يا ننوش، زعلتيني عليكي هيك. نانسي هاي بقى خلص خلص راح المفعول، قصدي ايش اسمه؟ عملها شو بدها فيها هاي؟ لا عم لا اطلع حجة لتنام يمكن. اطلعي بابا، اطلعي اطلعي فيقيها، روحي فيقيها لماما، روحي فيقيها، شدي لها شعراتها. يلا يلا حبيبتي يلا، لأنه ماما صايرة عم تحب النوم كثير، بس ما تكون حامل. ننوش هي شدي شعر شعر، شدي لها. عم حتى على شد الشعر. ننوش حبيبي، لك قومي سكر سوق الذهب. ننوش هجموا، قومي قومي هجموا، قومي. يعني عن جد اني انا زلمه ما في مني، يعني انا اول مره بسمع زلمه بزن براس مرته من شان ياخذها يشتري لها قطعه ذهب، بفيقه وقومي ويلا، وهي لا نايمه نايمه. يعني عن جد انا لازم تعمل لي تمثال ننوش، صدقوني. شفتوا حدا مثلي؟ لا اكيد لا. خليكي حضنت بنتها ونامت. تصطفلي ها؟ قد أعذر من فيقك، قد أعذر من فيقك. okay ها؟ انا نازل اعمل قهوة لحالي، لحالي رح اعمل قهوتي. هذا بيقع السقف فوق ضربوا ضربوا برا، ما سمعتوا هلا بالبيت؟ لو انا نايم وسمعت هالصوت ولا نط من فرشي. اشوف ليش هيك تقلان النومة؟ معقولة حامل؟ ما بعرف. كل شيء الا ننوش، لا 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 لا. هجموا علي ما علي، هجموا علي ما علي، هجموا. اطلع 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 لكم. عندي الحل، نعمل لها دبكة، إذا دبكنا بال ايه ايه ندبك هلا. جاهزين؟ ايوه. ايوه ايوه يلا يلا. يلا قومي حبيبتي. كتمت الصوت؟ لك لا. يلا. خلصينا قومي. سكر سوق الذهب. ايش هالنوم هاد؟ نومات في السوق. يلا قومي. طيرنا ام النوم. نومات في. يسعد دينك يا زلمة، يسعد دينك. الله يا الله لا يحرمني، الله يخلي لي اياك. انقذتني، انقذتني. كل يوم بنحط لها شوي، عرفتوا؟ ما بيأثر. على فكرة في عالم بتاخذها كلها فرد ركة معلم، ما في مشكلة ابدا. في عالم بتاخذها كلها بتنشطها لها 12 15 20 ساعة. هدول ما بيناموا. كل يوم بنحط لها شوي، عرفتوا؟ بخبيها هون، هون في جيب عندي مخبأ سري. شوفوا مخبأ سري. خلصين. كيف بحط لها شوية هيك مع عصير مع لبن مع شغلة، خلصين أمورها بتكون باللون فينوش. عكس هلا جسمها ارتاح، كتافها ارتاحوا، لأنه الدكتور قال لها لازم تنامي منيح، ونحن بنسهر، بتعرفوا بنسهر لأيمت وبنفيق من طيبة قلب الصبح، فإجباري. عرفتوا؟ شو حياتي، شبعتي نوم؟ بين عليك لسه نعسانة ها؟ مو نعس، مدري كيفك راسي حاسته تقيل. ارجعي نامي إذا بدك، يعني أنا بدي أسهر معك يا حبيبتي. لا حبيبي حاج خلص، هلا بشرب نسكافيه بصحصح. ايه هي اللي عم تعملي لي قهوة معي؟ شو طالب أنت؟ وصلتني هاي من أمازون. أيوه. جبت شغلتين، جبت لك عصا سيلفي مع يجي light هذا مال فوق، عرفتي؟ عم نطلع اماكن كذا واحد بصور بالسيلفي. ايه بس ما بعرف هلا هاي والله حسيت نطلع اماكن تذكرت. ايه شو تذكرتي؟ مو اساس الاسبوع الماضي مشان اسبوع ما اعطيه لحدا انك تحجز مكان. مو انت عشان ما اعطي الاسبوع مدري مين قلت لي. ايوه. شو اسمه؟ ناخذ مكان ونروح. تعي تعي كش تعي. ايوه. تعي خليكي نايمة أحسن، أنت خدنا على مكان وجيبنا من مكان. تعالوا نشوف إيش اللي وصلت. طالب شغلتين بس أنا ما عاد أتذكر شو الشغلة اللي طلبتها، عرفتوا شو؟ والله ما عاد أتذكر. ما تدري شو. وين هاي البطيخة؟ هو غالي ولا هي؟ لسه ما عملتيها؟ شفتوا؟ بدها تروح على سوق الذهب. لسه هلا ما عملت لي القهوة. عاملينها حبيبتي اكيد. غالي ولا هي؟ إيه، روحي نامي اخي، اخي روحي نامي، انا بعمل قهوة. شوف شوف هذا صديق، هذا مال شو اسمه؟ شو اسمه؟ تجي هي هيك. طيب شلون هي بتصير؟ عن جد منيحة ننوش ليك. okay. عرفتي؟ ولا هي شو اسمه؟ هي تبع السيلفي، لا هي السيلفي وصلتني، بس لسه في شغلة تانية طيبة أنا. أوه. هذا يجي شكل زين. wow. ليك ننوش. شلون بتفتح؟ لا هي هون حبيبي. شلون بدها تصير هون؟ والله ما بعرف. هاي عصا السيلفي عن جد خفيفة وفيها إضاءة، شايفين كيف؟ فيها من هون لهون، فيها من هون لهون ضوء. دقيقة شوي. ثبت التليفون. شلون بدك هذا يتثبت؟ هون يمكن؟ يي يي سلام يا سلام، ليكو كيف. شوف هي انا منوش. طفى الضوء شغل الضوء، عيوني صار يوجعوني. لا شايفين في عليها أضوية. ها شايفين؟ إذا عملت هيك انحجب الضوء، شايفين؟ تشيل ايدك وما له مزعج ننوش، والله ما له مزعج. لا ما له مزعج، ما له مزعج ابدا، كثير كثير حلو. شو اسمه، بس ما عم بعرف هي كيف تطول وبتقصر، ما عم بعرف كيف تطول وبتقصر. هي على فكرة ما بتنفتح غير هيك. ها؟ شو؟ ما بتنفتح غير هيك، هذا طولها بس. هذا طولها هلا هاي اللي معي؟ ايوه معناتها انا مخربط. هاي وينها هديك؟ صغيرة ليك 30. الصغيرة وينها؟ ايوه هاي اللي عم تشحنها ننوش. شايفين كمان هاي فيها ضوء. هاي اللي بتطول بتطول بتصغر، مو صح؟ ده حتى هاي طولها هيك. لا حبيبي جايبها طويلة، شو عم تحكي؟ يا عمري هيك. لا هاي هيك بتطول. استغفر الله العظيم، ايش شفتي؟ okay متر و60 بتطول، هذا هي بتطول، كيف هي ما بتطول؟ ها؟ كيف هيك؟ اي والله يمكن لكم هي هي هي. لا بس هي كهربائية، هي بتفتح لسه شوي. عرفتي؟ لسه بتفتح شوي، ها؟ لا حبيبتي بدي من هذيك انا. اي وحدة؟ غالي. كيفكن؟ يا ويلي شو هالنوم اللي نمتها؟ راسي كثير عم يوجعني، لازم افيق مرتاح. يا ما توقعت نام لهالدرجة جد. كيف حامل نسكافيه يعني صح. بدك قهوة؟ جي؟ شو هاد؟ والله نمنا منيح، نمت شي خمس ست ساعات يمكن. امتى نمنا؟ بشوف درسي طلع. والله خليني ايه بدي نطلع يا ماما، لكن طلع نصه. هلا هدول كل شي مسوسين بدهم يوقعوا. طوبى كمان بوقع درس. هذا السن رح يوقع، هذا السن yellow احمد، yellow احمد. ماما انت كمان بيوقع، بدهم يبدلوا اسنانك. هذا رح يوقع سنة بس ما انكسر. بيوقع بيوقع، كل ما يوقع سن تاخذ من بابا. خليني صحصح. هي اسمها صفقة ناجحة. 5. هي اسمها صفقة ناجحة. صفقة ناجحة، اي والله صفقة ناجحة. سنودة نايم لأنه شو اسمه صار وقت نومته أنا نمت 3. وانتي خانو بني فكرة هدول كانوا متفقين مع أبوهم، شغلوا موسيقى فوق راسي. مريم يمكن اجت فيقتني او شي، ما متذكرة. حضنتها قالت لها قومي طفي ال TV، ماما قومي. قام خفت لهم الاغاني. يا ويلي راسي كثير عم يوجعني عن جد. كثير كثير، ما بعرف شو صار، ما سمعني. راسي رح يفجر، ما بعرف ليش. شو هاد؟ ماما شو نمت؟ بص انا حتى ريت شو انا مزبوط. خليني اعمل نسكافيه لإلي بين ما تغلي. هيك جهزت له الكوب تبعه، قال ما بدي، بدي غلي. ايه كرم عينك. نقعد برا شوي. بتكفي معكم فتحة الطلبية لأنه شو اسمه بآخر الوقت ما بعد بقدر أفتح الطلبية. كفيها بكفيها فتح الطلبية معكم لأنه صارت الساعة 10. عيوني مدري كيف عم يحكوني، مدري شلون هيك من جوا عم يحرقوا مدري كيف. يمكن لأنه هو ما فيقوني شغل الضوء ضرب بعيوني. هاي أبو الريتش قهوته صارت جاهزة كمان. هو ما بصير، ما بتكب، لو نقطة لازم تكب، ما بصير. تعال جنب، بده فنجانين بس، ما بده أكتر. قلت له بالركوة البيضة نغير له عن النحاس. هاي القهوة والنسكافيه صاروا جاهزين. يا عيني على القعدة برا، بس حاسة شوي الجو هيك مو حلو مثل أول امبارحة. يا عيني على الوردات يا حبيباتي، ما أحلاكن. كم بتفقدوا. هاي بتوقع وردتي الحلوة هاي، شو بحبها هاي الزهرية، كتير حلوة من جد. شوفوا هون كمان وينه؟ لا هون وردتي هديك، هديك محطوطة جنب الباب، هديك كتير حلوة. ما فتح شي وردة ثانية فيها؟ تعالوا نشوف. هيك اليوم بتفقد انا والله، يمكن فتح وحدة فيها. هي يمكن اللي جنبها، ليكن عم يفتحوا، شو عم يفتحوا. يا سلام، غير شكل.